خوفك من الفشل بيؤدي إلى حتمية الفشل، لأن البني آدم اللي بيخاف يفشل أصلا بيخاف إن هو يدخل التجربة ويجرب. بالتالي البني آدم اللي بيخاف يجرب بيفضل على الوضع اللي هو عليه، ما بيتحركش خطوة لقدام. وهتفضل على الوضع اللي انت فيه، وحياتك مش هتفضل عجباك، وهتفضل تنزل لتحت تنزل لتحت. وهو ده الفشل. خد القرار دلوقتي وما تستناش، واوعى تخاف من الفشل، لأن بداية النجاح هو الفشل. وما تخافش إنك تفشل أبدا، لأن كل اللي نجحوا فشلوا في الأول. خد الخطوة وقوم واتحرك. حقق حلمك، حقق هدفك. عايز تعمل شركة، عايز تنشئ مشروع، حتى لو انت عايز تطلع وتتكلم في اليوتيوب، لو عندك ملكة أو دارس شيء، اتحرك. الوقت ما بيرحمش، وانت اللي عليك قرار نجاحك. أشوفكوا على خير. خوفك من الفشل بيؤدي إلى حتمية الفشل، لأن البني آدم اللي بيخاف يفشل أصلا بيخاف إن هو يدخل التجربة ويجرب. بالتالي البني آدم اللي بيخاف يجرب بيفضل على الوضع اللي هو عليه، ما بيتحركش خطوة لقدام. وهتفضل على الوضع اللي انت فيه، وحياتك مش هتفضل عجباك، وهتفضل تنزل لتحت تنزل لتحت. وهو ده الفشل. خد القرار دلوقتي وما تستناش، واوعى تخاف من الفشل، لأن بداية النجاح هو الفشل. وما تخافش إنك تفشل أبدا، لأن كل اللي نجحوا فشلوا في الأول. خد الخطوة وقوم واتحرك. حقق حلمك، حقق هدفك. عايز تعمل شركة، عايز تنشئ مشروع، حتى لو انت عايز تطلع وتتكلم في اليوتيوب، لو عندك ملكة أو دارس شيء، اتحرك. الوقت ما بيرحمش، وانت اللي عليك قرار نجاحك. أشوفكوا على خير.